وكانوا يوزعون مؤونة الشتاء على الطلبة. فيجي الأستاذ يسجل منو حالته ضعيفة، فإبائي منعني أنا أقول حالتي ضعيفة أو أبوي أو أنا فقير، فانطى الكل زملائي سجلهم بالتوزيع، اعطوهم قوط وتكرم أحذية. الوحيد أنا منطوني، فلزمت باب الإدارة وقلت لهم إلا تعطوني مثل الجماعة. قال لي أنت حالتكم زينة؟ قلت له إي حالتنا زينة بس أنا أريد مثل. فضربني اكو معلم الله يرحمه اسمه حسين الغزالي، كان قاسي جدا، ضربني وصار عنده يعني دمار بإيده بالمصادفة لأن صار عصبي. فالمدير والمعلم طلعوا وقام يصيح اخ اخ اخ. التفت علي، كنت متألم جدا، ايدي هيك باردة الدنيا ويضربني بعوده بقوة. فالتفت علي المدير قال لي كنت سيد؟ قلت له اي بكيت. قال لي بابا هذا مثل ابوك، تعال تعال نزل ايده نزل ايده ما ادري شنو. قلت له لا تعطوني مثل جماعتي. فراح جاب لي قاط، جابوا لي قاط وحذاء وهذه، طلعت المدرسة والطلاب وراي وانا اهوس. رحت للدكان اللي بيه ابوي اهوس وذولا وراي الطلاب من جدي ولا منة غيره. يا سلام. فابوي من وصلت للزمع قال دق بالقاع، قال يا بخت.